السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين، ينعاد عليكم الأيام بخير يا رب العالمين، وشهر رمضان يكون يا رب من ربنا تقبله مننا يا رب، اللهم آمين يا رب العالمين. هنعمل مع بعض النهاردة البيتيفور بالشوكولاتة، شايفين هو قمر ازاي، ومن أحلى البيتيفورات طبعا اللي كلنا بنعشق البيتيفور ده. هدخل معاكم في المقادير على طول عشان ما اطولش عليكم الفيديو. هنا معايا ربع كيلو زبدة، انا مطلعاها من بالليل من بره، يعني هي مش ساقعة ولكن درجة حرارة الغرفة، وزي ما انتم شايفين متماسكة برضه. هحط عليها 90 جرام سكر بودرة، هنخل كويس، مش عايزة فيه اي تكتلات، وهضربهم مع بعض بالمضرب لحد ما يكون اللون يفتح خالص ويكون كريمي زي ما انتم شايفين. هكون مطلعة بيضة كمان، صفار بيضة، يعني انا مستخدمة بيضة كاملة وصفار بيضة، علشان الصفار بيدي نعومة و يعني ايه وقرمشة كده من البياض، فهنبقى عاملين ايه بتيفور متوازن ان شاء الله. معانا هنا 300 جرام دقيق، انا حطيت 20 جرام كاكاو وشلتهم طبعا من مقدار الدقيق. لو انت هتعمليه ابيض فهتحطي 300 جرام كله دقيق الفانيليا، تمام كده. هبتدي احطهم، هنخلهم دفعة واحدة على السكر والزبدة والبيض كده خلاص. مهمة الخلاط عندي او المضرب البيض عندي انتهت، مش هستخدمه خالص. انا هبتدي ادمج الدقيق مع الزبدة، او خليط الزبدة بالسباتيولا عادي بايدي، علشان خلاص انا مش عايزة الدقيق يعمل عرق خالص يعني. فواحدة واحدة هتلاقيه يندمج معاكي وهيختفي، بس ما تقلقيش يعني، الموضوع يعني مش سهل شوية. بس بصوا العجينة مش ناشفة ولا حاجة، لينة خالص، ولكن انا لما بحط ايدي عليها ما بتلزقش، فدي دليل على انها ناجحة ومش محتاجة دقيق ولا اي حاجة. وانت هتعملها طبعا اختبار قبل يعني 2 كده، ونحطهم في الفرن تلت ساعة قبل ما نعمل كل المقدار. لو لقيتيها فرشت والنقشة كلها راحت، لا هي محتاجة معلقة او معلقتين دقيق، تمام. بس ان شاء الله المقدار ده تمام. انا علشان انا عارفة ان انا مش بعمل الاختبار ده، لان انا طبعا عارفاه وعاملاه كذا مرة، و يعني عارفة مقدار الدقيق وعارفة شكل العجينة. ولكن انتي اعملي الاختبار ده اللي هو بتحطي 2 كده او 3، وتدخليهم الفرن على درجة حرارة 170، وتستني تلت ساعة. لو النقشة راحت خالص وساحت منك، لا ده كده يبقى محتاج دقيق، وتزودي بالمعلقة، مش تزودي كتير، يعني معلقة هتلاقيه محتاج معلقة معلقتين، مش اكتر من كده. وطبعا انا بس كنت عايزة برضو اتكلم على كيس الحلواني اللي انا بستخدمه ده. الكيس ده اللي بيستخدموه في عمايل بلح الشام، لو تعرفي تجيبيه، هو كيس قماش تقيل شبه الجنس كده. طيب كده انا هدخله على درجة حرارة 170 لمدة يعني من تلت ساعة لنص ساعة ل5 دقايق، وتشيكي عليه كده. وطبعا هتطلعيه وتسيبيه يهدى تماما، وبعدين هنلزق ظهره بالمربى او بالشوكولاتة زي ما انت عايزة. هستخدم طبعا في التزيين الشوكولاتة البيضة والشوكولاتة السمرة. انا هنا مسيحاها وحاطه بس معلقتين زيت، مش حاطه اي حاجه عليهم، ولا لبن ولا اي حاجه، هو بس الزيت. وهبتدي بس بعد كده ارش عليها مكسرات، او ان انا مثلا اعمل خطوط بالبني على الاسود، واعمل خطوط بالاسود على الابيض، هكذا يعني التغيير يعني. ايه رايكم؟ الصينيه الجميله دي معموله بالربع كيلو زبده بس، وال 300 جرام دقيق. فطبعا يعني التكلفة ان شاء الله هتكون هادية بالنسبة لكم، وهنعمل احلى حلويات لولادنا في العيد. اشوفكم على خير ان شاء الله. ان شاء الله في الوصفة الجاية هبتدي اعمل الكحك، وقولولي في الكومنتات ايه رأيكم في سهولة الوصفة، وهل مثلا محتاجين ان انا اعمل البسكوت الاول، ولا اعمل لكم مثلا باتيفور ابيض تاني، او اعمل الكحك. انا عامه هعمل الكحك وهنزله، وهشوف ارائكم ان شاء الله في الكومنتات. وان شاء الله الفيديو يعجبكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.